شاء الله بدينا هنا في تونس، ان شاء الله ربي يوفق وتوصل معناتها جمعيات، حاجتنا بجمعيات surtout و les centres de formation اللي يتلفتوا للحكايه هذه، وراهي معناتها efficacité كبيرة برشا في تكوين اللاعب وفي وصول الملاعبيه اللي نجموا يخلطوا المستوى عالي عالي كثير، عالي برشا، وينجموا يفيدوا حتى نهار اخر المنتخب. صبري، يمكن même sur le plan rentabilité الجمعيات نتاعنا قاعدين يشريوا في برشا جوارات برشا فلوس. الطاولة هذيا c'est un outil de travail، هو صحيح، mais derrière فما résultat je crois. بالنسبة للطاوله هذه والناس اللي تفهم اللعبة هذه والناس اللي تمن بالتايك بول، نظن يعني رينا يعني في des centres كبار في العالم، تو نشوفوا في المانيا، نشوفوا في هولندا، نشوفوا في ايطاليا، يعني ناس تعمل des recherches على ال football ويعرفوا يعني بالضبط شنو الطريق لتكوين اللاعبين ولا شنو الطريق لتكوين les stars، نقولوا احنا الملاعبيه معناتها النجوم، هي كثرة يعني la répétition d'exercices وكثرة مسان الكره. بالنسبة للعبة هذه ماكينه، يعني الملاعبي l'équilibre، touche de balle، dosage de passe، معناتها كي تغزر انت قداش من كوره، معناتها le nombre de répétitions des passes اللي يعملهم في اللعبة هذه يعني énorme، يعني شيء كبير برشا. بالسيف بالسيف باش يتحسن الملاعبي، surtout يعني لازمنا نركزوا، تدخل في تكوين الملاعبي، تدخل في كيما نقولوا في programme نتاع خدمته في الجمعه، فهمت؟ وان شاء الله ربي يوصلنا معناتها باش نحاولوا باش نقدموا ونحاولوا باش نقنعوا العباد راهو اللي هذه هو الحقيقة اللي يجرب يحصل، راهو معناتها حاجة نقولوا احنا بالتجربة هذه، فهمت؟ ملموسه، يعني اللي يجرب يحصل، وان شاء الله المستقبل خير بالنسبة للعبة هذه في تونس ان شاء الله.